لا، واثق من نفسك انت اوي يعني. طب ده ايه ده يا اسطى؟ ده مين؟ ده كابتن حسن شحاتة ولا مين ده؟ قول لنا فشيخ يا جامد يا اللي انت بتعرف تجيب الدب من ديله، قول لنا يا وهو. ادخل يا عم على الباكج يا عم، عشان تقولش يا عم انت شاحن وجايب، لا اهو، فتحة واحدة اتفرج. ديمبري اهو. هو انا فاكرك اصلا انت كتبت لي قبل كده على فيديو موديل انه فوتوشوب، وهو قدامك في الموديل اهو. فين الفوتوشوب؟ اهو يا عم اهو. مين ده بقى؟ صلاح الدين الايوبي ولا ايه؟ ما تقول لي يا فزلوك، قول لي يعني لو انا مش واخد بالي يعني. يعني انا لو انا مش واخد بالي، انا مفتشخها برضه دي كمان، متفشخها كمان. اه انا استفاد ايه يعني لما اكذب كده؟ انا اقرب كلمه شويه. لا او قدامك يا عم، انا ما كذبتش. اتفرج يا عم جوه الباكج. آه. انت عليك في حاجه ولا اي حاجه؟